بسم الله الرحمن الرحيم وارزقنا وأنت خير الرازقين اللهم ارزقنا اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني سبحان الله وبحمده اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم اجعل رزق آل بيتي قوتا اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري اللهم لك الحمد كله اللهم لا قابض لما بسطت ولا مقرب لما باعدت ولا مباعد لما قربت ولا معطي لما منعت ولا مانع لما أعطيت اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول اللهم إني أسألك النعيم يوم العيلة والأمن يوم الحرب اللهم عائذا بك من سوء ما أعطيتنا وشر ما منعت منا اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي اللهم بارك لنا في صاعنا ومدنا واجعل مع البركة بركتين اللهم بارك لنا في ثمرنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في صاعنا وبارك لنا في مدنا اللهم ارزقنا من ثمرات الأرض وبارك لنا في مدنا وصاعنا اللهم بارك لنا فيه وارزقنا خيرا منه
اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. اللهم ارزقه مالا وولدا وبارك له. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم فاغفر لهم فارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وبارك عليهم ووسع عليهم في أرزاقهم. بارك الله لك في أهلك ومالك. بارك الله لك في صفقة يمينك. وارزقنا وأنت خير الرازقين. اللهم ارزقني. اللهم ارزقنا. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. اللهم اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني. سبحان الله وبحمده. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اجعل رزق آل بيتي قوتا. اللهم اجعل أوسع رزقك علي عند كبر سني وانقطاع عمري. اللهم لك الحمد كله. اللهم لا قابض لما بسطت ولا مقرب لما باعدت ولا مباعد لما قربت ولا معطي لما منعت ولا مانع لما أعطيت. اللهم ابسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك. اللهم إني أسألك النعيم المقيم الذي لا يحول ولا يزول. اللهم إني أسألك النعيم يوم العيلة والأمن يوم الحرب. اللهم عائذا بك من سوء
سوء ما أعطيتنا وشر ما منعت منا. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم بارك لنا في صاعنا ومدنا واجعل مع البركة بركتين. اللهم بارك لنا في ثمرنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في صاعنا وبارك لنا في مدنا. اللهم ارزقنا من ثمرات الأرض وبارك لنا في مدنا وصاعنا. اللهم بارك لنا فيه وارزقنا خيرا منه. اللهم بارك لنا فيه وزدنا منه. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. اللهم ارزقه مالا وولدا وبارك له. اللهم بارك لهم فيما رزقتهم فاغفر لهم فارحمهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وبارك عليهم ووسع عليهم في أرزاقهم. بارك الله لك في أهلك ومالك. بارك الله لك في صفقة يمينك.